صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديال اليوم غيكون واحد الفيديو سبيسيال. غنقول لكم علاش. هذا الفيديو فيه واحد الوصفه من عند الوالده ديالي اللي هي امكم الكبيره. تتقدم لكم التحيه من هذا الفيديو، تتسلم عليكم كاملين. وواحد الوصفه ديال السعال ولا الكحه، واحد الوصفه البنات اش غنقول لكم انتم بعد القهوه ديالي باش نقاد الدجاج نجلس معكم شويه. كيف ما قلت لكم هاد الوصفه، الوالده ديالي كانت تتعاني من الكحه شي 4 شهور ولا 5 شهور. هي ما بغاش تحيد منها لا ليل لا نهار. كل نهار مسكينه مني كتشدها ما كتبغيش تطلق هذيك الكحه، كانت صعيبه. وفي الليل ما كتخليهاش تنعس نهائيا، واخا مشات شافت الدكتور واخا الدوايات واخا الراديو قالوا لها ما عندك والو. وهذيك الكحه قالت لي مني كتشدني راه ما اش غنقول لكم. واحد الكحه اللي كانت صعيبه وكنا منوين فيها، قلنا شي حاجه هذه وعلاش كتكح هكا وما بغاش تحيد منها. بقات فينا انا وخوتي بزاف مسكينه، وكنت غنشري لها من هنا الدواء وداكشي ونصيفطوه لها ساعه. كاينه واحد الدكتوره زوينه في سيدي حياتها، هي قالت لك ما كاين علاش، لان عندها بحال الحساسيه وعندها هذا. المهم حنا غنشوفوا كل مره تعطيها ديزانتيبيوتيك سيرويات والو. حتى واحد السيده جابها الله في طريقها، الله يعمرها، الله يخلف عليها والله يجعلها لها في ميزان الحسنات ديالها. وراتها واحد الوصفه البنات. مني قالت لي الوالده راه عندي واحد الوصفه، راه واحد السيده تلاقاتني وقيله في سيدي حيا الغرب، قالت لها هاش ديري. قلت لها تنتيا تخربيقه ديريها وجربي الله. قالت كلشي على سيدي ربي. ودارت ديك الخلطه البنات، اقسم بالله العلي العظيم 2 سيمانات هز الله ديك الكحه ما بقاتش نهائيا كتكح الوالده. الحمد لله والشكر لله. الوالده خلطات واحد القرعه هكا كبيره، من بعد ما هي من حيدات منها جات عندها واحد الاخت ديالها عاوتاني خالتي النيت، حتى هي مسكينه بالسنين وهي كتكح ما تحيدش منها، تحيد واحد المره وتولي ترجع تحيد شويه وترجع. عاود عطاتها تاني، عطاتها منها وقيله غير سيمانه هي صافي. عرفتي واحد الخلطه معجزه البنات قسما بالله. انا علاش بغيت نشاركها معاكم، والوالده اللي طيحت عليها هذه الفكره قالت لي منها نديروا اجر كيف ما حنا دار فينا اجر حتى حنا نديروا اجر، وغير دعوات زوينين مع الناس. صافي هذا ما كان. وعارفه هذا الوقت الناس بزاف كيكحوا بزاف وكاين السعال بزاف. انا لاحظتها فيما مشينا للمواكز وهذا كلشي كيكح الله يستر. وكاين وسيرتو الكحه المزمنه اللي ما كتحيدش. بهاد الخلطه سبحان الله العظيم جربنا البصله مع العسل الحر، مع ما نكذبش عليكم زيت العود هذه. وهاد الخلطه خلطه معجزه. تنتمنى هاد الفيديو تبارطاجا، ماشي على قبلي انا ولكن الناس يستافدوا من هاد الخلطه ديال الكحه. راه شي حاجه اللي اش غنقول لكم قسما بالله معجزه. سبحان الله العظيم. الوالده راه سجلت الفيديو غادي نحطو معاكم دابا باش تشوفوا المقادير وكل شيء. غير هي كاين واحد اللقطه بان ما قالتش كل شيء. هذيك كاين فيها العلك، وداك العلك ما كيدكش وكيتخلط، لا هذاك العلك تيبقى هكا بوحدو. شوفوا من عند العطاره ومنين تشريو اللي في الدول الاوروبيه وما لقاش ولا هذا يصيفط عليه من البلاد، راه ما غالي ما والو. العلك تيتباع عند العطاره عند كل شيء. هذاك غير تديريه في اللسان كتمصيه بحال البونبون بحال الحلوى. غير واحد شويه طريقه ما قدرتيش هكاك تدقيه شي شويه وديريه معاه كويز الحليب. هذاك ابار بوحدو حتى هو. هذاك راه كان المهم الخلطه راه مع هذاك العلك ضروري يكون، ضروري خصو يكون. صافي. ومعلقه قالت لي الوالده معلقه في الصباح، معلقه في الغداء، معلقه في الفطور، ومعلقه في الغداء، ومعلقه في العشاء. دارتها مده 15 يوم الوالده. الحمد لله والشكر لله ما بقاش تكح نهائيا. وديك الخلطه اللي شاطت ليها في القرعه تعطي منها الناس مساكن اللي كتشوفهم كيكحوا، اللي قدا منها ما تعاودش يكح نهائيا. يلا خليكم معايا ما تشوفين
تبعوا الوصفه. المهم هاد الوصفه اللي غتعطيكم الوالده ورجع معكم من بعد. وان شاء الله هذا الفيديو خليته الفيديو سبيسيال خليته غير هذه الوصفه، ما بغيتش ندير معاها روتين ولا ندير معاها شي حاجه، لان شي حاجه مهمه بزاف بزاف بزاف. ومن بعد ان شاء الله نحط لكم الفيديو ديال عندي درت السفه المدفونه، شي حاجه غتعجبكم بزاف، بنينه ولذيذه. من بعد ان شاء الله هذا الفيديو نحطها لكم. يلا خليكم معايا ان شاء الله نرجعوا من بعد. بنياتي وليداتي السلام عليكم. بعد اولا انا كنشارك معكم هذه الوصفه هذه ديال الكحبه. اللي عنده الكحبه، انا رانا شدت فيا واحد 4 شهور، ما بغاتش كاع تحيد مني، واخا مشيت للطبيب واخا شريت الدواء وداكشي ما دارت ليا والو. ودابا انا غنشارك معكم هذه الوصفه هذه، وديروها وغتجربوني عليها. مده 15 يوم انا درتها، وقالتها لي واحد السيده الله يجازيها بخير، وانا تاني راه بغيت نشري هذا الاجر وبغيت نوريكم ديال هذه ديال الكحبه هذه. دابا 100% ما تخافوش. هانت هذا الشانوج مده 3 المعالق الشانوج ها هما. هذه زريعه البصله راه تتباع عند العشاب عند العطار، ها هي ثاني كذلك 3 المعالق. عاود هذه الحلبه ثاني بحال نفس المشكل. هذه زريعه الكتان، هي كاينه غير هاد العشوبه طبيعيه. هذا عرق السوس، ها هو عرق السوس. وهذه هذا ها هو ثاني العلك، ها هو العلك شريته، ها هو. انا غنوريكم الطريقه كيفاش غديروا لها. وهذا العسل العسل ها هو، ماشي المخدم ديال السكر الاخر، هذاك اللي كيتباع راه موجود، ها هو. انا غنوريكم الخليط كيفاش غتشدوا هاد الشانوج والبصله وزريعه البصله والحلبه زريعه الكتان وعرق السوس. غتشدوهم وغطحنوهم، تنقيوهم وطحنوهم مزيان وديروهم في قرعه، وغتخلطوهم بالعسل على حسب اللي بغيتو نتوما. ما يكونش جاري غيكون قاصح شويه، ما يكونش جاري بزاف. وتنتمنى لكم الشفاء، الله يشافي كل هو مريض. وانا بغيت نشارك معكم هذه الوصفه باش ندير الاجر كي دات مني هاد السيده الاجر، وانا 4 شهور وهي شداني الكحبه، ما كنعس لا ليل لا نهار. صافي البنات، تنتمنى تكون الفكره دخلت لكم مزيان من عند الوالده. هانتوما شفتوا 3 المعالق كبار من الحاجه اولا 4 المعالق على حسب اللي بغى يدير بالزايد يدير بالزايد. لا كانوا 2 الناس كيكحوا او 3 في الدار هذا ماشي مشكل. وتنطحنوا جميع العناصر كامله، كنطحنوهم يتغسل. المهم تيتنقاو مزيان الحلبه وداك تخربيق الشانوج الزريعه ديال البصله، المهم داكشي كامل زريعه الكتان كلشي يتنقى مزيان. وهذا وكيتطحن مزيان 3 المعالق كبار من الحاجه او 4 المعالق كبار من الحاجه، معاهم عرق السوس حتى هو يتمسح مزيان ويتنقى. المهم يتمسح مزيان وما يبقاوش فيه هذا، ويتطحن في مولينيكس مزيان صافي. وتتخلطوه مع العسل الحر. العسل الحر البنات تنأكد عليها ماشي العسل ديال السكر، العسل الحر صافي. وكيتخلط مزيان وما يجيش لا قاصح لا خفيف، صافي هكا باش تيتهز بالمعلقه بحال هكا، بحال تيتهز بالمعلقه ساهل صافي. وكنديروها في واحد القرعه اللي تكون محكمه في السده ديالها مزيان باش ما يدخلش ليها الميكروب ولا شي حاجه بحال هكا صافي. وتخليوها كل صباح تاخذوا معلقه في الصباح، معلقه كبيره ممسوحه، وحده في الصباح وحده في 12 ولا مع الجوج على حسب الانسان معاش كيفطر ولا معاش كيتغدى، وحده في الفطور وحده في الغداء وحده في العشاء
صافي والله يجيب الشفاء الجميع يا ربي. وهذاك العلك بوحدو ابار كتاخدو منه واحد الطريقه وكتمسوها في فمكم تتذوب، اولا كديروها شويه كتهرسوها كطحنوها وتاخدو منها واحد الطريقه مع كويس ديال الحليب في الليل حتى هي باش تكومبليتيو هاد الخلطه ضروري من هذاك العلك. صافي وتنتمنى الشفاء الجميع، ونتمنى هذا الفيديو تبارطاجا باش تعم الفائده على الجميع. وكما كانش هاد الوصفه السحريه قسما بالله ما نبارطاجيها انا بعدا، لان مني شفت الوالده هذاك الكحه اللي كانت فيها وكانت معذباها، وكانت ماشي غير معذبه مسكينه، وتشافت وخالتي تشافت وحدين اخرين شافوا. الحمد لله انا بغيت نبارطاجي هذا الفيديو باش الناس مساكن راه كاينين اللي عندهم الكحه المزمنه اللي تتكون نتيجه على حساسيه ولا هذا وما كتبغيش تحيد. هذه الوصفه جربوا ودعيوا مع امكم الكبيره. يلا خليتكم على خير، ونتمنى الشفاء الجميع يا ربي، وتعم الفائده ان شاء الله، ويتشافى الجميع ويعطيو الوالده دعيوات. الله يسهل عليكم. واللي عجبو الفيديو ما ينسانيش من اللايك والبارطاج. بارطاجيو هذا الفيديو البنات، راه فيديو سبيسيال حطيته على قبل الكحه او السعال الناس اللي هذا، لان سبحان الله العظيم راه ربي كيعطي تتكون شي حاجه في شي انسان ضعيف وكيعطيك شي حاجه تتكون معجزه. الحمد لله الشكر لله. الله يخلف عليها المراه، الله يجعلها لها في ميزان الحسنات ديالها اللي عطاتها اصلا الوالده. والوالده قالت لي ضروري يا بنتي ما نبارطاجيت انا هذه الوصفه باش الناس كلهم يتشافوا مساكن، سيرتو في هذا البرد هذا. انتم عارفين هذا البرد بدا، المهم حنا دخلنا في البرد دابا، بدا البرد شويه باش الناس مساكن بلا ما يمشيو للسبيطارات يمشيو هذا يديروا هذه الوصفه ويجيب الله الشفاء. خليتكم على خير، وانا كنوجد لكم واحد الفيديو ان شاء الله نحطو لكم من مور هذا. يلا خليتكم على خير، الى فيديو قادم ان شاء الله.